البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير ويلقاكم الفيديو ديال اليوم في اتم الصحه والعافيه. كما العاده انا الحمد لله لاباس. اليوم رجعت لكم بفيديو جديد، فيديو غادي يكون الا بغينا نقولوا عباره على روتين. فاليوم انا حاليا بوحدي في الدار. اليوم الحد، واليوم يعني اول تاني نهار عندنا ديال العطله. دابا غادي يكونوا الوليدات عطله لمده 2 سيمانات. فالصباح مشى الزوج ديالي مع وليداتي لدارهم. هكا ديما نهار الحد معودين انهم يمشيو بحرا الوليدات كيشوفوا جدودهم ويدوزوا معاهم النهار كامل. فكاينين يعني بعض النهارات هكا الحد اللي كيكون انا ما عندي ما يدار، فالا كنا غادي نمشيو نتغداو مجموعين كاملين تما ولا كنمشي. والا كان عندي ما يدار بحال اليوم فهما كيمشيو غير بيناتهم، وكنبقى انا بوحدي في الدار. شي مرات كنبغي كاع غير نستراح هكا، لان كتعرفوا السيمانه كلها كيكون يعني نجري عليا نجري عليك. وكاينين بحال اليوم عندي ما يدار، وخصوصا كما قلت لكم انها العطله، فبغيت اليوم نجمع الدار كاملها باش نبداو ان شاء الله العطله تكون الامور كلها مقاده وندوزو هكا يعني عطله زوينه وقيت زوين بيني وبين الوليدات. فكما كتشوفوا انا هنايا بديت اول حاجه بالصالون. جمعته كامل كما كتشوفوا، راه كلشي مجموع ونقي. فوالا كي كتشوفوا، فقلت علاش لا ما نديرش معكم فيديو ونخليكم هكا دوزوا معايا النهار. فكما قلت لكم اول حاجه الصالون هو باش بديت، غادي نمشي من بعد نكمل باقي الحويجات اللي خصني ندير. صراحه ما كايناش شي روينه اللي هي كثيره، غير هكا الغبرات تمسح، حويجات هكا يتطواو وتدوز الجفاف الارض وصافي. فقبل من هذا الشيء، بما انني كملت الصالون، غادي ندير فيه شويه ديال البخور ونخلي الباب مسدود باش هكا تعطر شي شويه ديال الدنيا على ما كملت باقي الحاجات. وهنايا غادي نشارك معكم واحد المبخره اللي خديت، صراحه لقيتها زوينه والثمن ديالها كان جد مناسب في داك البازار لاش كنمشي ديال المغاربه كي كنت قلت لكم شحال هادي. غادي نوري لكم المبخره وخليكم تكملوا معايا النهار كما هو. وفوالا البنات، انا رجعت معكم هنايا. غادي تشوفوني ديجا شاعله واحد الشميعه، ولكن صراحه الريحه ديالتها شويه ما مجهداش بزاف، يعني ابين كتشم. فهذه هي المبخره اللي قلت لكم شريت، وكتشوفوا الثمن ديالها غير 7 اورو. كتكون يعني كانت مديوره هنايا، فانا خرجتها من لابواط. هذا هو الشكل ديالها كي كتشوفوا، يعني بحال داك الشكل ديال الكريستال، ولكن هي راه ماشي كريستال، غير دجاج عادي وصافي. وخديت معاها هاد البخور اللي ريحته زوينه، حتى هو لقيتو عندهم داير الثمن ديالو غير 5 ديال الاورو. فغادي ندوز من بعد انني نشعل واحد الطريف ديال الجمر ونبخروا شويه الدنيا. بما ان الصالون دابا راه مجموع، غادي نسد الباب ونخليه هكا باش تبقى فيه الرويحه زوينه. تاني حاجه بغيت نشاركها معكم البنات، الا بغينا نقولوا واحد لاستيوس بالنسبه للطلامط. الا لاحظتوا راه الفيديوهات اللي كانوا من قبل كانوا الطلامط بالدوغي، الوسايد بالدوغي والاحمر، وهاد الوساده الكبيره مع هاد يعني هاد الطابيه هاديه ولا هاد الحفاظ الصغيره اللي كتكون في الوسط، كانوا مورضين وبلوان اخرين. فانا بالنسبه لها الطلمط فما كنبدلش الطلامط كنخليهم لي ميم عندي، يعني غير وحدين. الحاجه اللي كنبدل هي الغشيان ديال الوسايد وهاد الحيفات الوسطانيين. في التفريشه الاخرى كي قلت لكم عندي موردين بالبيج والاحمر والدوغي. ودابا حيدت هادوك التوسخو، حيدتهم، صبنت الطلامط رديتهم لبلاصتهم وبدلت الغشيان، درت هاد اللون عاوتاني الخضر والبلو، الخضر والزرق. فيعني ماشي شي طلامط اللي هما غاليين في الثمن، وبهاكا يعني بحال نقولوا ممكن اننا نكونوا وفرنا حتى الثمن باش نعاودوا طلامط اخرين. كنكتفي فقط بنغير غير الوسيدات وهاد اللحيفات، ثمنهم ما كيطيحش غالي. وهكا كنظن انني عندي 2 تفريشات، غير فقط انهم تختاروا يعني اللون ديال الطلامط اللي تقدروا تماريوه، ولا كنقولوا يعني
تقدروا تخلطوه مع الوان اخرين بلا ما تضطروا ديروا جوج ديال الطلامط اولا جوج ديال التفريشات. نتمنى ان الفكره تكون واضحه. فصافي كي قلت لكم غادي ندوز انني ندير شويه ديال البخور وخليكم معايا نكملوا بقيه النهار. دابا البنات لقيتوني بغيت نظف الارض ديال الكوزينه. صراحه بالنسبه للكوزينه والحمام عندي فيهم نفس الجليج. وصراحه الجليج اللي هو خايب، يعني واخا تتحكيه واخا ما عرفاش ديروا له كيبقى فيه واحد كتبقى فيه واحد الضبابه، يعني واخا تنظفيه ما كيكونش فيه داك اللمعان ديال بعد التنظيف. ف كنت شحال هادي سمعتهم كيهضروا على لي بالي فابور اولا الا بغينا نقولوا بالدارجه الجفاف ديال البخار. فكنت خديت واحد صراحه هادي تقريبا عامين وهو عندي. يعني كينظف هذا الارضيات الزليج وكينظف الباركي وكينظف كذلك هذاك البي في سي. وممكن نضفوا به كذلك حتى السجاد ولا الزرابه اولا يعني الحايف اولا اللي كان، لان في واحد اللعيبه كتحيد كتولي شتاء. ومن بعد كتبقى تطلق البخار. يعني الا بغيتي بحال هنايا حنايا عندنا بالنسبه للتنظيف ديال الزرابي ما كاينش بالنسبه للناس اللي ما عندهمش لي سباس كبير فاش يصبنوا الزربيه، فكديري البرودوي اللي كيتستعمل بالنسبه للتنظيف الجاف. وممكن تخدمي هاد الاله هادي بديك الشتاء ديال لافابور، فهي بحال نقولوا كتساعد على التنظيف وفي نفس الوقت كتعقم. بالنسبه للجليش صراحه ما دارت شي افي اللي هو واو، يعني هذاك الضبابه مازال هي ولكن هاكا مره كنستعملها. يعني الا بغينا نقولوا بحال كنت محتاجه انني نعقم، فبما انها كتخدم بالبخار فالحراره اكيد كتكون يعني مرتفعه، فكنضيف بها هكا مره. غادي نوري لكم الشكل ديالها. فهكا كيكون الشكل ديالها على هذا الشكل
كما كتشوفوا هنايا فيها عزكم الله يعني الجفاف فيها ممكن تبدليه. بحال انا دابا عندي جوج كنغسل واحد ونخلي واحد ديما نقي. من بعد فيها هنايا لتحت كما كتشوفوا البوطونه يعني ديال الشعير. وهنايا فيها على حساب الريغلاج ديال السجاد كي قلت لكم، وديال الجليج، وديال الباركي، وديال الارضيات اللي كيكونوا بداك البي في سي ولا ديك بحال الارضيه اللي كتكون يعني غير ملصقه. وإلا بغينا نضفوا السجاد يعني يكفي اننا نضغطوا عليها ونحيدوها. كما كتشوفوا هنايا راه فيها الشتاء، فصافي هذه هي باش كنضفوا السجاد. سينو كنعاودوا نردوها في بلاصتها يعني بسهوله وصافي. وهنايا في البواني عندها هنايا في اليد كيكون واحد البوطونه، هي علاش كنوطاو كيبقى يتطلق البخار وكنضفوا. وإلا بغينا يعني هكا البخار يكون مجهد بكثر، فهنايا كي كتشوفوا هنايا راه فيها واحد البوطونه حتى هنايا كنوركو عليها وكتبقى تطلق لنا البخار كثير كي كتشوفوا. وصافي يعني نبقاو نديوها ونجيبوها بحال هكا وكتبقى تطلق البخار وكنضيفوا بها اي حاجه بغيناها. بالنسبه للبري فكيف قلت لكم انا راه هذه خديتها يعني عامين، كنت خديتها في لو سيت ديال سي ديسكونت عندنا هنايا في فرنسا. بالنسبه للبنات اللي ساكنين في فرنسا كنت خديتها اون بروموسيون بواقيلا 150 اورو الا مازال كنعقل. صراحه مازال خدامه مزيان يعني، ولكن ما كنخدمهاش ديما. ودابا بالنسبه يعني للبنات اللي بغاو يشريوها فراه كاينين بزاف ديال الاشكال والانواع ولي مارك ويعني والاثمنه رخيصه، ماشي شي حاجه اللي غاليه. فوالا يعني كنتمنى انها تكون معلومه اللي تفيدكم. هو لو 14 فيفري او 14 فبراير، واللي يعني في العالم كيعتبروه على انه اليوم ديال عيد الحب. بون انا غادي عارفه ان الناس بزاف ما كيحتفلوش بهذا اليوم. صراحه حتى انا ما تنحتفلش به، ولكن كيبقى واحد النهار اللي هو مميز. علاش لا؟ ماشي بالضروره يكون يعني كيقتصر فقط على الازواج او لا على الناس اللي بيناتهم علاقه او لا. فهو يعني يوم للحب، ممكن يكون بيننا وبين خوتنا، بيننا وبين وليداتنا، بيننا وبين ازواجنا، بيننا وبين اصدقائنا، العائله. يعني ما محدودش فقط على واحد الفئه. فصراحه الزوج ديالي هو من يعني من العاده ديالو انه ديما في هذا النهار كيجيب لي شي حاجه. صراحه ما تنكونش كاع دايره عليها، والدليل انني انا ما تنحتفلش بها او لا هو انني انا ديما كيجي هاد النهار ما كيلقاني جايبه له حتى حاجه. الزوج ديالي من الناس اللي عندهم يعني التواريخ محدده كتبقى دائما في البال ديالو، سواء اعياد الميلاد او لا عيد الزواج او لا اول نهار فاش تلاقينا. يعني هادو من التواريخ الراسخه عنده، ماشي غير ديالنا حنا، حتى اعياد الميلاد ديال صحابو مثلا ديما مفكرهم هكا هو داير. انا صراحه ما تنحتفلش بهذا الشيء كامل ما عدا عيد ميلادو اكيد. هذا كيبقى يوم مميز. وبالنسبه للهدايا فما كاينش واحد النهار اللي يعني محدد اننا نهديو لبعضياتنا او نهديو للناس اللي عزازين علينا اون جينيرال. ف يعني
كل مره احتاجيتي او لا كانوا عندك الامكانيات انك تفرحي شي انسان عزيز عليك، فما يعني ما تفوتيش هذه الفرصه. الهديه ماشي بالضروره انها تكون غاليه، ماشي بالضروره انها تكون شي حاجه اللي فاخره عاد باش تعتبر هديه. انا بالنسبه لي يعني سواء يجيب لي بنادم شوكولاته، يجيب لي بنادم حاجه غاليه، كتبقى القيمه ديالها هي في هذاك لو جيست اللي كيدير الشخص. واليوم حبيت انني نشارك معكم هاد الهديه، القيمه ديالها، هذيك الحاجه لاش كترمز. فصراحه شي حاجه اللي عجبتني بزاف هي هذه. شوفوا هنايا كما كتشوفوا راه كتبان اون فلور ولا ورده. اللي عجبني فيها وهو انهم هما هنايا كاتبين، انا غادي نقرا لكم شنو كاتبين. لي روز سون لو سامبول دو لامور ايترنيل. شي واحد كيصوني عليا، نقطع ونرجع. يعني قالوا لك الورود هما رمز للحب الابدي. سيت فلور ا بوسي ناتوريلمون، يعني هاد الورده نبتات بطريقه طبيعيه. اون فوا كومبليتمون ايكلوز لا روز a été recouverte d'une couche de métal pour la conserver. يعني قال لك اون فوا الورده يعني كبرات ورجعت مزيانه، تغلفات بواحد لاكوش دو ميتال، واحد النوع يعني من الميتال. شنو هو باللغه العربيه يا ربي؟ معدن، فوالا. pour la conserver باش يحافظوا عليها. et là ensuite était recouverte d'un plaquage alors jaune. من بعد قال لك عاودوا غلفوها يعني بواحد الماده ديال لور جون او الذهب الاصفر pour en faire le cadeau unique destiné à une personne unique. قال لك باش يعني يجعلوا منها واحد الهديه مميزه لواحد الشخص مميز. véritable rose couverte de métal plaqué. كما قلت يعني ورده حقيقيه تغلفات بواحد المعدن. unique fleur avec deux feuilles cueillies à l'apogée de sa croissance et de sa beauté, conservation éternelle grâce à une couche de métal. يعني واحد ممكن تحتفظي بها للابد يعني بفضل هاد لاكوش اللي داروا لها ديال هاد المعدن. richesse de détails pour un objet esthétique et hors du commun. écran cadeau élégant avec intérieur en tissu rouge. غادي نحلها لكم من الداخل باش تشوفوها كي دايره. فهي كما فهمتوا ورده حقيقيه اللي تم التغليف ديالها بواحد النوع ديال المعدن، ومن بعد هذاك المعدن غلفوه بواحد الا بغينا نقولوا واحد لاكوش ديال البلاكيور، ماشي هذاك نصحابكم بزاف غير ديال البلاكيور باش يعطيو هذاك اللون الاصفر على انها يعني بحال تقولوا ذهبيه. فالباكاجين ديالها كيكون هكا، ومن الداخل كتكون على هذا الشكل. شوفوا كي دايره، صراحه حمقاتني، زوينه بزاف. فوالا شو كي دايره. يعني كما قلت لكم القيمه ديالها وهي انها شي حاجه اللي ممكن نحتفظ بها يعني ان شاء الله العمر كامل. فانا ما غاديش نخليها في هاد العلبه ديالتها، غادي نحاول ما امكن نشوف لها اون ايدي باش نستعملها كديكو اللي نبقى نشوف فيها يوميا. فوالا كانت هذه هي كان هذا هو الكادو اللي بغيت نشارك معكم. نتمنى انه يكون نال الاعجاب ديالكم. اي فوالا البنات، لقيتوني يلا حيدت يديا من الماء، الحمد لله ساليت كلشي كي كتشوفوا، كلشي في بلاصتو، كلشي نقي، كلشي مجموع. فكنظن ان هذه بالنسبه لنا حنا العيالات كاملين هذه هي احسن لحظه عندنا في النهار، هي فاش كنكملوا ونشوفوا كل حاجه في بلاصتها وكل حاجه نقيه، فكنرتاحوا نفسيا. انا بالنسبه ليا فاش كنوصل لهاد اللحظه كتكون شي حاجه اللي زوينه، وكان نحس براسي ناشطه رغم ان النهار
كان متعب فماشي مشكل، فما مشاش الجهد على، يعني ما مشاش الجهد على والو ولا في الخوا كي كنقولوا. فكلشي الحمد لله تقاد، كلشي تصاوب كي كتشوفوا. بيت الوليدات حتى هي جمعتها مزيان، راه مقاده. البيت، الحمامات، الكولوار، يعني كلشي ما بقات حتى شي حاجه كتلعب يمين ولا شمال كي كنقولوا. الحمد لله. دابا بقى لي غير غادي نمشي نجيب وليداتي من عند جداتهم. وغادي نجيبها حتى هي معاهم اليوم، غادي تبات معانا. بغيت ندير شويه ديال الكسكسو حيت ما كليناش هاد السيمانه، وهي كيعجبها كسكسو، كتعجبها اي حاجه صراحه فيها الخضره بزاف. فقلت لها جي تباتي معانا، منها كنقصروا شي شويه راه العطله هادي. وصافي. المهم خليكم معايا حتى نعاود نرجع.
البنات كما كتشوفوا دزت صوبت واحد الكيكه في وسط الفيديو اللي غادي نخلي لكم المقادير ديالها ان شاء الله في الفيديو الجاي. المهم البنات كما كتشوفوا الكسكسو ديالي ها هو وجد. كنتمنى ان الفيديو ديال اليوم ان شاء الله يكون نال الاعجاب ديالكم. شاركتوا معايا نهاري من الصباح حتى الليل. كنتمنى دوزوا وقت ممتع وانتم كتشاهدوا الفيديو. وما تنساوش كما العاده الا عجبكم الفيديو خليوا لي لايك وتعليق. وبالنسبه للناس الجداد فما تنساوش انكم تضغطوا على زر الاشتراك وتفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد. وكنقول لكم تهلاو في راسكم وموعدنا ان شاء الله في الفيديو الجاي.